السلام عليكم. حابة أشارككم في الفيديو دوت إزاي نستفاد من البطارية التالفة في تشغيل الراوتر والحصول على النت أثناء انقطاع التيار الكهربي، ودي مشكلة بتواجهنا كلنا. ودي عندنا يا جماعة الحلقة الأولى، لسه في حلقات تانية هنشوف البطارية دي التالفة دي هنقدر اللي هي بتبقى في المكان ده، طبعا هنستفاد بها في حاجات تانية. اي سؤال اكتبوا لنا في التعليقات، الاستفسار من الباشمهندس. هتحصلي على النت من حوالي 4 ساعات متصلة، وطبعا عكس الباور بانك. يلا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة عندنا فكرة بسيطة، يا ريت ما نرميش البطارية الخاصة باللابتوب. احنا طبعا عارفين دي فسدت، كانت هنا خلعناها، هنجيب جديد مكانها. المعروف ان البطارية دي بتدي عدد من الفولتات بتوصل 3. هي عبارة عن بطاريات ليثيوم مشهورة برقم 18650. ايه الليثيوم دي؟ يعني قابلة لإعادة الشحن، بنشحنها ونفرغها. العيب بتاعها دائما بيبقى من البوردة دي. البوردة دي بتغذي الكمبيوتر وفي نفس الوقت او اللاب، وفي نفس الوقت بتفسد نتيجة اي مشكلة حصلت، ارتفاع حرارة، قطع تيار متكرر او دي ما بنرميهاش لانها تعتبر كنز عندنا، كنز بالنسبة لنا. النهاردة هنعرف نستخدمها في حاجة واحدة بس، وفي حاجات تانية هنقدر نستخدمها بعد كده. الحاجة اللي هنتكلم فيها في الفيديو ده عبارة عن الراوتر بتاعنا بتاع النت عادي، هنشغل فيه. دول لو فتحناها هنلاقيها 6 حجرات او 6 بطارية. ال6 البطارية دول 3 منهم بس كده يشغلوا الراوتر لمدة ساعة وساعتين. لو عملناهم ال6 مع بعضيهم دول ممكن يشغلوا لنا 4 ساعات مباشرة. طيب احنا هنعمل ايه؟ هنحاول نفك دي ونوصل لها تيار بعيد عن البوردة دي. الشحن نشحنها عن طريق الادابتور عادي اللي بيدي الراوتر، لكن لما الكهرباء بتقطع اليومين دول اللي بيحصل ان الكهرباء بتقطع فالراوتر بيقف، فبنقف ساعة ساعتين حسب ظروف كل منطقة وما فيها. فالنهاردة هنشتغل فيها ازاي؟ اولا بعد ما خلعناها من اللاب، المجرى اللي هي الرفيعة دي قوي دي لو انتوا شايفينها، دي بالبنزيم عادي، بنزيم العربية، فرشة كده، وبنحط بنغمر من البنزيم ونمشي الحتة دي كده. انا عملت الكلام ده وبنسيبها حوالي 24 ساعة. ايه الهدف من ان احنا نملى الفراغ ده؟ اللزق اللي هو ملزوق بيها البطارية دي بيفك او بيحل، عشان نقدر نفكها وما نعملش دامج جامد في الكفر بتاع البطاريات. احنا النهارده هنحاول بعد ما عملناها بالبنزين هنحاول نفكها، ونحاول تطقطقها كده بهدوء، وبعدين بالهدوء كده بتلاقيها تقطع او تفك. وبنحاول ما نستخدمش اي حاجة عنيفة معانا زي المفكات او عشان ما نلمسش الدايرة دي. من المعروف لو ركزنا قوي في الكاميرا، الجزء اللي هو عليه خط ده تعرفوه دايما ان هو الموجب، وده ارضي، يعني ده الموجب وده الارضي، يعني ده الزائد وده الناقص، زي بطارية العربية فيها زائد وفيها ناقص. طيب ال3 دول متوصلين كده توالي، وال3 دول متوصلين توالي. يعني ايه؟ الواحدة من دي، من الليثيوم دي، بتدي 3.7 فولت. 3.7 فولت دول متوصلين توازي. يعني ايه يعني توازي؟ بناخد ده مع ده يعني الموجب مع الموجب والسالب مع السالب، موجب مع موجب، سالب مع سالب. نرجع ناخد الموجب ده في سالب ده، والموجب ده في سالب ده، ونرجع الموجب ده مع السالب اللي هنا. ايه الحدوته يعني موجب وسالب؟ ان 3 و7 دول 2، و3 و7 دول 2، و3 و7 دول 2. لو خدناها كده 3 و7، لو خدناها كده نضرب 3 و7 في 3، يبقى المجموعة 3 و7 دي، و3 و7 و3 و7 تقريبا يعملوا لنا 11 فولت وشوية، يعني بنقترب إلى ال 12 فولت. زي ما اتفقنا ده الموجب وده السالب. دي البوردة اللي بتعمل لنا مشاكل. يعني أنا لو حبيت أطلعها بتطلع عادي خالص، الحجارة أهي أو
بطاريات الليثيوم اهي، ودي البوردة اللي بتعمل. دي طبعا فيها دامج او فيها مشكلة، ودول حاجات ما بين الشحن. فانا بتكلم بالبلدي خالص علشان كلنا في البيت نقدر نتصرف فيها ونقدر نعمل. لو بصينا هنا تحت الكاميرا بالظبط، هو ده اللي هي 1865 او 650 1665 من الاخر يعني. فدول هنسيبهم زي ما هم كده وما نعملش اي حاجه فيهم علشان ما نعملش دامج. ده الموجب اتفقنا اللي على الخط ده، يعني البطاريه دي لو طلعناها بره ده الموجب وده السالب. هو موصلهم توازي وتوالي بحيث يكمل لي المجموعه، يطلعها لي حوالي 12 فولت. فده الموجب الحته الحمراء دي، وده السالب. لو انا عندي افو هنقيس بيه، وانا مش عايز ادخلكم في متاهات عشان القياسات والحاجات ده. لو فرض ده الموجب اصول، ده الموجب وده السالب، ونقدر نقيس طلع 4 فولت وكلام صغير 37 من 100. لو عكسنا عشان بس تبقى عارف يطلع هنا بالماينس، يعني لو عكسنا ده هنا وده هنا يطلع هنا ماينس، يعني ده غلط يعني، او انت عاكس. فده الموجب وده السالب. طيب ايه الحدوته دي كلها؟ بنجيب كابل او كابلات اللي هي دي اسمه كابل يعني مجدول تيار مستمر، هو على امازون موجود يعني. فدول 10 تجواز ب90 جنيه. ال10 الزواج دول يعني دي بيسموها بالبلدي دي نتاية ودي دكر، بنحطهم في بعض كده. ايه اللي نراعيه؟ بس نراعي لو احنا فتحنا السلوك دي، الاحمر خالص ده الموجب، واللي فيه حته سودة في حمرا ده السالب. طب يعني يفيدنا بايه؟ يعني هنوصل ده موجب هنا وده السالب هنا، هنفتح دول كده ونحط دول هنا كده، والطرف التاني. طب ايه الحدوته من اللي احنا بنعمله ده؟ هنعمل الاتنين ونوصلهم حام او مكوة لحام. هندي نقطة هنا ونقطة هنا، نقطة هنا ونقطة هنا. النقطة دي هتبقى في الحتة دي بالذات، والنقطة هنا في الحتة دي بالذات. طب نفرض ما عندناش، هنوصل بلدي زي ما بقول لكم علشان ما تبقاش في مشاكل كتير. احنا ليه عملنا كده جدلنا السلوك كده؟ علشان هنركب بس الموجب مع الموجب والسالب مع السالب. طب ليه هم دول؟ زي ما قلنا ده ذكر وده نتاية. ليه؟ لان لو قلنا ده الادابتور بتاع الراوتر او الشاحن، بحط دي، خدوا بالكم من الكلام، بحط بتاعة الشاحن فيها، يبقى انا بشحن في البطارية لان الشاحن ده 12، وده يحطه في الراوتر، ودي تبقى في النص وسيط. ايه اللي حصل في الحدوتة دي؟ ان لو الكهرباء قطعت يبقى الراوتر بياخد من دي، وما الكهرباء تيجي تعوض الفقد اللي حصل ديستشارج هنا، او الفقد او اللي فضيناه من هنا يخش تاني. يبقى ده تشارج بيتشحن، وده ديستشارج اللي هو راكب على الراوتر. احنا هنوصل دلوقتي توصيل عادي ميكانيكي. انا هبعت بس دي عشان ما تلبخناش كده دلوقتي. زي ما قلت لكم السلكتين دول الحمر دول ده الموجب، واللي فيهم احمر في اسود ده السالب. هنحط ده هنا وده هنا. اللي عنده مكوة لحام يشتغل، واللي ما عندوش هندخلهم كده اهو من تحتها كده، ونحاول نلفهم كده. والتانية نفس الشرح. يا ريت اوريها، تقربها كده من الكاميرا اهي، وبنتنيها عليها كده بس. بقصافة زي دي لو كان عندك او عندك، فقلنا ده الموجب وهنقطعه من هنا كده، وده السالب وهنقطعه من هنا كده. طب فصلناه عن البوردة ملهاش لازمة دلوقتي، بعدين هنبقى نبص عليها وهنقول فيديوهات تانية. فأنا هفصلها خالص لأن هي أساسا هي السبب في مشاكل اللي كانت موجودة. فده التوتال هنا موجب وهنا التوتال سالب، هما مفتوحين زي ما قلنا، دول توازي وبعدين دول توالي كده. فالإجمالي فيهم دي بوردة أو الMBC بيسموها. هنركنها دلوقتي، هنعري السلكتين دول ونوصل الموجب بالسالب ونحطه في الشحن. دي أسهل حاجة.
زي ما اتفقنا الموجب في الموجب والسالب في السالب. فاحنا هنبرم برضو دول كده ونقفلهم مع بعض، ودول السالب هنحطهم مع بعض، ودول كده جاهزة على التشغيل. ممكن نعمل شكرتون عليهم عادي. احنا وصلنا الموجب والسالب وعندنا 2 كونكشن لسه. ايه اللي هنعمله بقى دلوقتي؟ هنحطهم زي ما كانوا في المجموعة دي، ومن عند البوردة كده ونوصله. وممكن نسيبهم كده 24 ساعة تحت الشحن ونسيبهم ونكمل الفيديو بعد كده. بعد ما حطيناها على الشاحن اللي هو ده، بنحط دي في دي ونسيبها على الشحن 10-12 ساعة عشان نعرف ان الدايرة سليمة قبلت ولا لا. بنحس ان ده دافي شوية من غير ما نقيس بالافو او ممكن ما يكونش عند حد او لو عنده. لو انت قبل الشحن كان مثلا رقم وبعد الشحن رقم، يبقى انت عرفت. دي اجمالي تدينا 11-12 فولت بعد الشحن. بتلاقي ده دافي. هنرجع بقى نركب الدايرة التاني ونعدي السلوك دي من عند البوردة نفسها. فده الشكل بتاعها العام. اللي هيحصل ان دي اتقفلت خلاص كده، ما تنفعش بقى خلاص لللابتوب لان احنا شلنا البوردة البوردة دي هنتكلم عليها في فيديو تاني. واي بطارية من اللي هنا هنتكلم عليها. ممكن ناخد التلاتة لوحدهم ونوصلهم ورا بعض توالي، يعني سالب ده في موجب ده، سالب في موجب ده، وهكذا. احنا بقى طلعنا السلوك من مكان البوردة وكده. دي فيها 6. في فيديو تاني هنبقى نتكلم ازاي نطلع واحدة بواحدة وازاي نشغلها في حاجات تانية. اضاءة خارجية ممكن 1 أو 2 أو 3. ممكن 12 دول في اضاءة كاملة. مطبخ مثلا في شغل نعمله، حمام محتاجينه، في لمبات 6 فولت، في لمبات 12 فولت، في كل ده ليد، يعني حاجات ليد، يعني اضاءة كويسة والمهم. فايه اللي هنعمله بعد كده؟ هنحط دي اللي هي جاية من الشاحن ده، هنحطها هنا، ودي هنحطها في الراوتر ونشغل الكهرباء عادي. وتلاقي الراوتر اشتغل. لما الكهرباء تروح تلاقي انت عندك نت وكله من دي كنز محدش يرميه. والبطارية الليثيوم دي غالية جدا، يعني ما تترماش.
المشكلة كلها كانت بتبقى هنا، وبالتالي بنجيب واحدة جديدة، فدي ما تترماش، دي هنستفيد منها زي ما احنا استفدناها. أول استفادة النهاردة في الفيديو ده هنستفيد لإن احنا نشغل الراوتر في حالة انقطاع التيار الكهربي. شكرا. ده المين سورس أو التيار الكهرباء عندي، بحط فيه الشاحن بتاع الراوتر اهو، وركنته خلاص. طرف الراوتر او طرف الشاحن في النتاية اللي انا كنت عاملها، الدكر ده هحطه في الراوتر، فكده الكهرباء جايه كده من الشاحن ده، دخلت البطاريه وهتروح هنا، وهيزيد شحنه من هنا لبكره. احنا عندنا الكهرباء بتقطع ميعادنا الساعه 4 هنا، من 4 ل 5. احنا دلوقتي حوالي الساعه 7 بالليل، 8 بالليل دلوقتي، فالكهرباء هتفضل يشحن في ده، والزياده هيروح هنا والنت يشتغل عادي. طب لو الكهرباء دي قطعت، ايه اللي حصل؟ ولا تيجي جنبها، دي هتغذي ده ويفضل النت عندك شغال. احنا دلوقتي هنبص من وش الراوتر، هتلاقي الكهرباء تشتغل والعمليه تشتغل. اشتغلت، وده هيفضل على الشاحن ونجرب. بعد شويه الانترنت دي اصول تنور احمر، وبعدين كده تلقط، وده بتحصل لما الكهرباء تقطع. احنا بنعتبر ان احنا كنا فاصلين الكهرباء، بعد شويه هو هيغذي كام ثانيه كده اهو، بان لون احمر اهو الانترنت، بعد كده هتقلب اخضر لما تبدا الاجهزه تشتغل. خلاص لقطت، ويبدا بقى ترمش كده ان هو في سحب او شغل عادي، وبكده يبقى ضمننا ان الدايره دي بتغذي الراوتر في حاله انقطاع الكهرباء.